القوات المسلحة الملكية تعزز قدراتها التقنية في مجال الطائرات المسيرة، والتجارب الجديدة تكشف لنا القدرات التدميرية للمسيرات الانتحارية التي بحوزة القوات المسلحة الملكية. وهذا التطور يأتي بعد رفع التنسيق الأمني بين المغرب وموريتانيا، والتي أدخلت مؤخراً أول درون لضبط أمن حدودها، ما سيؤدي إلى لجم تحركات البوليزاريو في المنطقة. مرحباً أعزائي المشاهدين من المحيط إلى الخليج في برنامجكم عرب شو، وننطلق بالمفاجأة التي أطلقتها موريتانيا لمواطنيها ودول الجوار عبر عتادها العسكري الجديد الذي يضم لأول مرة طائرات بدون طيار أي درون، في خضم سعي الجارة الجنوبية للمغرب إلى ضبط أمن حدودها تزامناً مع الوضع الإقليمي والدولي. في هذا السياق شاركت القوات المسلحة الملكية في النسخة السادسة من الندوة الدولية إيسير ريباس التي احتضنها مركز التميز للطائرات الموجهة عن بعد في مطار إيمندولا العسكري في إيطاليا، حسب ما أفاد به بيان لوزارة الدفاع الإيطالية، والتي تناولت موضوع الاستخبارات والمراقبة والاستطلاع وأنظمة الطائرات المسيرة عن بعد. تأتي هذه الزيارة بعد 4 أشهر فقط من ظهور الطائرات المسيرة سباي إكس على الأراضي المغربية في اختبار جديد لقدراتها، حيث تم تجريبها للهجوم على مدرعة راتيل إيفاف التي تمتلكها القوات المسلحة الملكية. وهذا يظهر اهتماما جديا من المملكة المغربية بالمسيرات وتطويرها داخل المغرب، ويبدو أن هذه الأخيرة لها يد في إدخال سلاح المسيرات إلى الجيش الموريتاني في إطار تحقيق الأمن القومي المشترك وتطبيق مبدأ رابح رابح. وبناء عليه، أين وصل الجيش الملكي في تطوير قدرات مسيراته؟ وما مدى التعاون المغربي الموريتاني لتحقيق الأمن القومي عبر الطائرات المسيرة؟ ولماذا كل هذا الاهتمام بسلاح المسيرات في هذا التوقيت؟ وكيف يساهم التقدم الجوي للمملكة في رفع مخاوف الأعداء بشكل هستيري؟ كل هذا وأكثر سوف أشرحه لكم بعد هذا الانترو. أنا حمد القروي، برنامجكم عرب شو. أود أن ألفت انتباهكم أعزائي المشاهدين إلى الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس حتى يأتيكم كل ما هو جديد. ونعود لموضوع حلقتنا، حيث كشف بيان للرئاسة الموريتانية نقلا عن وكالة الأنباء الألمانية أن جيش نواقشط بات يمتلك لأول مرة مسيرات هجومية تتماشى مع التطور المتسارع للتسليح عبر العالم. وبحسب المصدر عينه، فإن هذا الإعلان جاء بعد زيارة تفقدية قام بها الرئيس الموريتاني محمد ولد الشيخ الغزواني إلى إحدى القواعد العسكرية، وتم إثرها تفقد العتاد العسكري الذي تم اقتناؤه مؤخرا في سياق استراتيجية البلاد لتحديث ترسانتها الدفاعية جوا وبحرا وبرا. وتتكون الترسانة الجديدة التي تم عرضها من وحدات مدرعة وأخرى مدفعية ميدانية، وحدات مضادة للدروع وأخرى مضادة للطائرات، وطائرات مقاتلة، ومحطات رادار، ومسيرات استطلاع وهجوم ذات فعالية عالية جدا وقادرة على تغطية كامل التراب الوطني، بما في ذلك المياه الإقليمية على مدار الساعة. كل هذا يحدث بمباركة مغربية، فالعلاقات العسكرية بين المغرب وموريتانيا تشهد تطورا غير مسبوق. ففي نوفمبر المنصرم زار محمد بريذ المفتش العام للقوات المسلحة الملكية وقائد المنطقة الجنوبية العاصمة نواقشط لعقد الاجتماع الرابع للجنة العسكرية المشتركة الموريتانية المغربية. وامتلاك موريتانيا لأول مرة درون سيعزز تعاونها مع المغرب لصد تحركات جبهة البوليزاريو في الشريط الشمالي مع الحدود المغربية. كما أن موريتانيا تقوم حاليا بعملية تحديث ترسانتها العسكرية، خاصة على المستوى الجوي الذي عرف لسنوات نقصا حاد
وهذا أمر تنبه له القادة هناك إلى ضرورة القطع معه وكبح نشاط التهديدات الإرهابية. واللافت للنظر أن هذه الترسانة العسكرية ستقوم أيضا بضبط نشاط جماعة التنقيب على الذهب في الحدود الشمالية مع المملكة المغربية. والأهم من ذلك هو أن التحركات البوليزاريو في حالة تعزيز التنسيق الجوي مع المملكة سيتم تشديد الخناق عليها، أي لن تكون قادرة على التسلل إلى حدود الموريتانية لضرب بعض الأهداف في التراب المغربي، خاصة معبر الكركرات. وبجانب التعاون العسكري تلعب موريتانيا دورا هاما إلى جانب المملكة المغربية في مبادرة 5+5 في حفظ السلام بالمنطقة، كما تحظى باهتمام بالغ من طرف حلف شمال الأطلسي بوصفها دولة أطلسية. وفي سياق إقليمي مشتعل، قالت صحف موريتانيا يوم الأحد الماضي أن جيش موريتانيا بعد كشفه امتلاك أول درون يقيم حاليا مناورات عسكرية جنوب العاصمة نواكشوط، وهذه هي المناورات الثانية على التوالي بعد تلك التي أقيمت شرقي البلاد في مايو الماضي على خلفية توغل جماعة فاغنر الروسية إلى قرى موريتانية محاذية لموريتانيا. وبحسب وكالة الأنباء الموريتانية فإن الرئيس محمد ولد الشيخ الغزواني كان أجرى في 11 أبريل المنصرم اتصالا هاتفيا مع نظيره المالي أوسيمي كوتات زامينا مع هذا الاختراق دون الكشف عن تفاصيل كبيرة، في وقت تقول وسائل إعلام موريتانية أخرى أن كوتا قدم اعتذارا على دخول قوات فاغنر. في هذا السياق يعتبر المغرب أي توغل لجماعة إرهابية أو مسلحة إلى موريتانيا بمثابة تهديد مباشر لأمنه القومي، خاصة جماعة فاغنر الروسية، لأن الدول الكبرى ترى أن أي دولة ملاصقة لها فيها حرب فهذا فشل لك شخصيا. فمثلا تركيا تدخلت في سوريا لأن سوريا تمثل لها أمنها القومي، وهي تمتلك حدود طويلة بينها وبين سوريا، لأن الفلسفة العامة للأمن القومي تقول لا يجب أن ننتظر إلى أن يدخل الجنود الأجانب إلى بلادنا للدفاع عنها، بل يجب الدفاع عن البلاد من خارج حدودنا. وهذا ما قامت به روسيا في أوكرانيا. فالدخول أوكرانيا إلى حلف الناتو يعني أن حلف الناتو أصبح على حدود روسيا، لهذا روسيا تدخلت في أوكرانيا لأنها لو لم تقم بهذا فإن الحرب القادمة ستكون في أرضها. والمغرب يتبنى هذه الفلسفة، فأي اعتداء على موريتانيا أو تهديد استقرارها يعني أن حدود المغرب الترابية أصبحت مغلقة بصفة كلية، لأن الحدود البرية مع الجزائر مغلقة، وإذا أغلقت الحدود مع موريتانيا سوف يصبح المغرب محاصر ترابيا، وبالتالي لن يتمكن المغرب من الولوج إلى أسواق غرب أفريقيا بريا، لأن موريتانيا تمثل نقطة استراتيجية للمغرب للعبور إلى كامل القارة، خاصة وأنها يمكن أن تكون المزود الأساسي للمملكة بالطاقة بعد اكتشافات الطاقية الأخيرة بموريتانيا. بالتالي ما كشفته جارة المملكة الجنوبية من عتاد عسكري يأتي ضمن السياق الإقليمي المتوتر الذي يطبع منطقة الساحل، وأضحى يهدد أمن وسلامة الحدود الشرقية والشمالية الشرقية لموريتانيا، ويعرضها للاختراق من قبل مجموعات من الميليشيات المسلحة والعصابات للتهريب والجريمة مثل منظمات فاغنر وميليشيات البوليزاري. وتأمين موريتانيا لنفسها هو ركيزة أساسية للأمن القومي المغربي. بناء على هذا التشخيص للمستجدات الإقليمية ورغبة في السيطرة على الحدود الشاسعة ذات الطابع الصحراوي المفتوح، قامت القيادة الموريتانية بالإعلان عن صفقة الأسلحة النوعية التي اكتسبتها لأول مرة، مثل الطائرات المسيرة بدون طيار وأنظمة الرادار والمدفعية ومضادات الطائرات. وسبق هذه الصفقة إجراء مناورات عسكرية على الحدود الموريتانية المالية. بطبيعة الحال يمكن النظر إلى تطور القوات المسلحة الموريتانية بكثير من الارتياح، لأنها ستقطع الطريق على الميليشيات الإرهابية للبوليزاريو من استغلال مثلث الحدود المغربية الجزائرية في أنشطتها الإجرامية التي باتت تشكل مصدر إزعاج وحرج كبير للقيادات الموريتانية التي انخرطت بشجاعة وحزم ضمن المبادرة الأطلسية المغربية، ويجمعها تعاون أمني واستخباراتي وعسكري كبير مع القوات المسلحة الملكية. بالتالي التنسيق بين الجارين الشرقيتين سيؤدي إلى مزيد من الأمن والاستقرار الضروري لازدهار وتنمية شعوب المنطقة واستقطاب الاستثمارات الدولية والمشاريع الاستراتيجية كخطوط نقل الغاز والكهرباء ونقل البضائع. ولتحقيق هذه التنمية الاقتصادية يجب توفر الأمن
ولتوفير الأمن تم المراهنة على سلاح الطائرات المسيرة لأنه فعال ورخيص مقارنة بالطائرات المقاتلة والمروحيات وسهل التدرب عليه، واللي يؤدي إلى خسائر في الأرواح للجنود المغاربة والموريتانيين، لأن الطائرات المسيرة لا يركبها أي طيار ويتم التحكم فيها عن بعد، وفي حال تم قصفها أو استهدافها فهي لا تؤدي إلى خسائر بشرية، وحتى الخسائر المادية تكون محدودة لأن أسعار هذه المسيرات رخيصة للغاية. وفي هذا الإطار قامت القوات المسلحة الملكية بتعزيز قدرتها التقنية للطائرات المسيرة. ففي إطار أنشطة خطة العمل الدفاعية لعام 2024 في سياق مبادرة 5+5 دفاع، شاركت القوات المغربية في النسخة السادسة من الندوة الدولية إيسير ريباس بإيطاليا. وفق المصدر ذاته فإن الندوة التي تناولت موضوع الاستخبارات والمراقبة والاستطلاع وأنظمة الطائرات المسيرة عن بعد عرفت مشاركة ممثلين عن جيوش كل من المغرب وإيطاليا وإسبانيا ومالطا وغيرها من الدول الأخرى، إضافة إلى كل من ليبيا وموريتانيا وتونس. وتلقت وفود الدول المشاركة عرضا مفصلا من قبل مدير المركز سالف الذكر حول اختصاصات ومهام هذه الأخيرة والتدرب على أهم التكنولوجيات للطائرات المسيرة، خاصة وأن التوجه المغربي الحديث يتجه إلى الاعتماد بشكل ممنهج على الطائرات المسيرة، خاصة في تدبير العمليات النوعية والسعي إلى المشاركة في هذا النوع من التجمعات التي تهم بتبادل الخبرات حول الطائرات الموجهة عن بعد. الهدف منه هو تأهيل الكفاءات المغربية والوقوف على أحدث التقنيات والمقاربات في هذا المجال، والتي قد تفيد المدرسة العسكرية المغربية في تحيين أسلوبها الحربي في تدبير الطائرات المسيرة. كما لا تخفي الرباط رغبتها في توطين هذه الصناعات بالاعتماد على خبرة شركائها الاستراتيجيين على غرار إيطاليا وإسبانيا وفرنسا من أجل بناء تجربتها المحلية في ميادين الصناعة الحربية. وللعلم فإيطاليا تشارك في العديد من البرامج الدولية لتطوير وتصنيع المعدات العسكرية، وبالتالي فالمغرب قادر على الاستفادة المباشرة من روما التي تعد صناعتها العسكرية من الصناعات المتطورة والمتنوعة في أوروبا، حيث أن صادراتها تشمل الطائرات والمروحيات والأسلحة الصغيرة والنظم الدفاعية المتقدم. في هذا السياق يبدو أن المملكة المغربية ماضية في توطين صناعة الطائرات المسيرة، خاصة بعد تجربتها وتقييم مدى فعاليتها. فلقد كشفت التجارب الجديدة للدرونات الانتحارية التي بحوزة القوات الملكية عن قدرات مهمة واستراتيجية، حيث ظهرت من جديد الطائرة المسيرة سباي إكس على الأراضي المغربية في اختبار جديد لقدرتها، حيث تم تجربتها للهجوم على مدرعة راتيل إيفاف التي تمتلكها القوات المسلحة الملكية. وهذا هو الظهور الثالث للمسيرة الانتحارية في إطار تجاربها بالأراضي المغربية، وفق ما نشرته الشركة المصنعة بلو بيرد ايرو سيستم عبر موقعها الرسمي بتطبيق يوتيوب. وبين العرض ذاته نجاحا المسيرة في القضاء على مدرعة راتيل اف في التي بالفعل قد خرجت عن الخدمة في ظل توجه المغرب نحو تحديث ترسانته العسكرية، إذ تعتزم القوات المسلحة الملكية الحصول على مدرعات كوبرا 2 التركية. وتستخدم هذه المسيرات ذات المؤهلات الكبيرة حسب معطيات الشركة المصنعة ذخيرة التسكع الكهربائية الضوئية والمبتكرة، والتي تستخدم للمرة الأولى خلال التسكع والهجوم. وبالعودة إلى فيديو العرض فقد استخدمت سباي إكس الرأس الحربي من نوع ATPAP مع سرعة هجوم تصل إلى 250 كيلومتر في الساعة. ومن المرتقب أن يتسلم المغرب هذه المسيرة حسب تقارير عسكرية متطابقة، فيما تؤكد فيديوهات التجارب التابعة للشركة المصنعة التي تشمل الأراضي المغربية ذلك. في هذا الصدد يبدو أن هذه التجارب الجديدة تظهر حقا قوة هذه المسيرات الهجومية، خاصة على مستوى إصابة أهداف العدو البرية. كما تجدر الإشارة إلى أن القوات المسلحة الملكية نجحت بالفعل خلال السنوات الأخيرة في تأهيل وتقوية ترسانتها الدفاعية والهجومية، وخاصة على المستوى الجوي. كما ركزت المغرب في مشترياتها على الطائرات الانتحارية الخفيفة التي تستهدف الدبابات والمدرعات والعربات، نتيجة للتجارب الحروب في الشرق الأوسط وأوكرانيا التي تظهر بالفعل الأهمية الكبرى لطائرات الكاميكازي. واللافت للنظر أن طائرات سباي إكس
من الممكن قريبا أن يتم تصنيعها على الأراضي المغربية، وهذا الأمر سيعزز ورش الصناعة الدفاعية المغربية. بالتالي المغرب له كفاءات مهمة لتشغيل وتصنيع الطائرات المسيرة، وهذا الأمر سيمكن المملكة أيضا من الدخول في المنافسة في السوق العالمية بعد تحقيقه للأمن الذاتي. والسوق الموريتاني ستكون ذات أولوية لتصدير الطائرات المسيرة المغربية نحوها. وعودة إلى طائرات سباي إكس، يمكن القول أنها قد أبرزت قدرات عالية في مواجهة أهداف العدو الأخير الذي يتحزم بالتكنولوجيا الإيرانية التي تهدد المنطقة وليس المغرب فقط. وزد على ذلك فالمغرب يواصل بقوة تعزيز ترسانته الهجومية وأيضا الدفاعية، ومسيرات سباي إكس ستعزز التفوق المغربي في مسرح العمليات بما يخدم جهوده في حماية الوحدة الترابية وتعزيز الأمن الأفريقي والدولي. الجدير بالذكر أن شركة بلو بيرد ايرو سيستم قد زودت المغرب سابقا بنظامي وندر بي فولت وثاندر بي فولت وفق بيانات رسمية تم نشرها عبر موقعها. والمفاجأة في الأمر أن الصين الشعبية قررت تزويد كل من المغرب والجزائر بطائرات وين لونغ 2 المسيرة رغم وجود سباق للتسليح بين البلدين. وبحسب موقع ديفينسيا الإسباني المتخصص في أخبار الجيوش، فإن الأقمار الاصطناعية أظهرت أن الجزائر بدأت تستخدم الطائرات الصينية المسيرة من نوع وينغ لونغ 2 في مهام استطلاعية. وأضاف المصدر عينه أن حصول الجزائر على الطائرات الصينية تزامنا أيضا مع تسليم المملكة المغربية دفعة من مثيلاتها خلال شهر أبريل المنصرم دخلت في خط الخدمة بالفعل في الوقت الحالي. وتمتلك المسيرات الصينية المطورة من نسخة وينغ لونغ 1 مؤهلات فريدة، إذ تستطيع حمل 12 قنبلة وقذيفة موجهة بالليزر مع التحليق في الجو مما يصل إلى 20 ساعة متواصلة. وفي هذا الصدد يرى البعض من الخبراء أن حصول الجزائر على مسيرات وينغ لونغ 2 ما هو إلا تعبير عن رغبة في تجاوز الانتقادات الداخلية التي توجه إلى الجزائر بسبب اعتمادها على سوق وحيدة وهي موسكو، خاصة وأن روسيا منعت تصدير العديد من الأسلحة بسبب حربها الأخيرة مع أوكرانيا، ما جعل الجزائر في موقف لا تحسد عليه. بينما المغرب نجح بالأساس في تنويع شركائه العسكريين ولا يهمه أي طرف آخر، لأن أسلحته موجهة إلى حفظ الأمن وحماية التراب الوطني. والمغرب قطع شوطا مهما في التدرب على هذه المسيرات وإصلاحها. وكلنا نتذكر مناورة الأسد الأفريقي 2023 التي نظم جزء منها في ميناء أكادير بشكل يحاكي ظروفا واقعية لهجوم طائرتين بدون طيار تحتويان على أجهزة متفجرة على مستودع لتخزين مواد كيميائية بالميناء، ما يعني أن المغرب ماضي في تطوير تكنولوجياته الخاصة في بناء هذه الطائرات محليا وتدريب أفرد القوات الخاصة على التعامل مع الهجمات المحتملة من هذا النوع من الأسلحة. أرجو أن أكون قد وفقت في نقل المعلومة. إذا أعجبتكم هذه الحلقة فاشتركوا الآن في القناة وقدموا لنا آراءكم في التعليقات، فأنا أقرأ أغلبها. وأراكم يوم الخميس أو الأحد القادم على الساعة 5 بعد الزوال بتوقيت الرباط. كان معكم حمد القروي، برنامجكم عرب شو.